طيورك جاهزة أكثر، كلما سهلت عليك المأمورية في بدء الإنتاج منهم. لكن تكمن المشكلة في عدم معرفة بعض المربين لمدى جاهزية طيورهم، وهل يبدأون منها الإنتاج أم لا زال الوقت. لكن إخواني، في هذا الفيديو سأحاول ذكر مجموعة من العلامات تظهر سواء على الذكر أو على الأنثى لكي تبين لكم مدى جاهزيتهم. إخواني الكرام، هذا الفيديو سأحاول ذكر مجموعة من العلامات بالنسبة للذكر الجاهز، كذلك مجموعة من العلامات التي تظهر على الأنثى الجاهزة، وكل ما عليك فعله هو مطابقة هذه العلامات على الطيور خاصتك. فإذا كانت تظهر هذه العلامات على الذكر أو الأنثى عندك فهذا يعني أنها جاهزة، أما إذا كانت لا زالت لم تظهر فهذا يعني أن الطيور عندك لا زالت لم تجهز، ويجب عليك الانتظار قليلا حتى تبدأ التزاوج منهم. من أبرز العلامات التي تظهر على الذكور الجاهزة ألا وهي التغريد بقوة ولمدة طويلة دون تقطع، فهذا هو الدليل على مدى جاهزية الذكر، خصوصا إذا كانت أمامه أنثى أو يسمع ذكور أخرى تغرد. فالتغريد إخواني هو أبرز العلامات التي تظهر على الذكر. أما إذا أردت التأكد 100% على أن الذكر خاصتك جاهز، كل ما عليك هو مسك الطائر بيديك ثم قلبه على بطنه ثم النفخ على مستوى البطن. إذا لاحظت بروز على مستوى الجهاز التناسلي الخاص بهذا الذكر متجه نحو الأعلى سواء باللون الأحمر أو الزهري، فهذا دليل على جهوزية هذا الذكر ويمكنك إدخاله على الأنثى لبدء التزاوج منهم. أما بالنسبة للعلامات التي تظهر عند الأنثى الجاهزة ألا وهي كثرة الحركة في القفص، فتراها تتحرك كثيرا في القفص على غير عادتها، كذلك تراها تحرك ذيلها يمينا يسارا وتتراقص على المجتم، خصوصا إذا كانت تسمع الذكر يغرد عليها. كذلك هناك بعض الإناث تغرد مثل ما هو الأمر عند الذكر، لكن التغريد يكون متقطع، وهذه كذلك علامة من علامات الجهوزية الخاصة بالأنثى. أما بالنسبة للعلامة الأدق ألا وهي عند قلب هذه الأنثى على بطنها ثم النفخ على مستوى البطن، ترى أن فتحة الشرج متجهة نحو الذيل وليس إلى الأعلى كما هو الأمر عند الذكر. كذلك تلاحظ بروز طفيف على مستوى فتحة الشرج، تلاحظ أن تلك المنطقة كذلك خالية من الريش، وترى أن هناك توسع على مستوى الحوض. فكل هذه العلامات تدل على أن هذه الأنثى جاهزة لتكوين عش البيض في بطنها. فإخواني، هذه الأنثى يمكنك أن تدخل عليها الذكر لتبدأ الإنتاج منهم. كذلك هناك علامة ألا وهي عند وضع خيوط التعشيش لهذه الأنثى وتعليق العش لها دون إدخال الذكر عليها، تراها أنها قد بدأت بلف العش وبدأت بحمل الخيوط. كذلك هذه علامة من علامات الجهوزية عند إناث طيور الكناري. فإذا ظهرت عندك كل هذه العلامات سواء عند الذكر الخاص بك أو الأنثى فيمكنك بدء الإنتاج منهم في أي وقت شئت وأحببت. إخواني الكرام،